Yo l'équipe، السلام عليكم. اليوم راني جبت لكم فيديو تاع Elden Ring، comment débuter، كيفاش تبدا ال jeu. كيما راكم تشوفوا ال jeu هذاك شغل واعر، الواحد ما يفهملوش ولا ما يعرفش كيفاش يلعب système تاع FromSoftware، تغلط تخلص، هذا هو ال jeu. كيما راكم تشوفوا رانا في ال début، بتختار ال caractère اللي تلعب به. راه عندنا شحال من caractère، نقدروا نشوفوا les statistiques تاعهم. Voilà، par exemple كيما هذا ال vagabond تبدا ب niveau 9، عنده les statistiques تاعو. Bien sûr هاد les statistiques مادام راك تلعب، مادام تطور ال personnage على حسب اللعب تاعك وعلى حسب انت شراك باغي تلعب ولا السلاح اللي راك باغي تلعب به. تما كاع هادي تبقى عندك نتايا. Pour l'instant، pour débuter، غادي ندير لكم un tutoriel كيفاش تبدا من caractère ضعيف، يا ربي في run تاع ساعة ولا même pas تقدر تطور ال personnage تاعك حتى ال niveau à peu près 50 50، normalement مليحة. كيما هكا تقدر تفايتي مع les boss وتقدر تافونسي في ال game تاعك. هنا عندكم les choix، اختاروا n'importe quel caractère اللي يساعدكم. كيما انايا عندي une préférence ال caractère هذا تاع samouraï parce que عنده les statistiques تاعو équilibrées، en plus عنده la flèche والصوالح هادو نسحقهم. زيدك نبدا بهذا الساموراي، نعطوه اسم voilà، نعطوه اسم كيما la chaîne تاعنا تاع يوتيوب، نديرو jeune، خلو l'origine تاعو samouraï. Leech هذا بونيس، واش ندو معانا؟ انا واش ندي معايا؟ ندي معايا هذه graine dorée. نتوما تقدروا تختاروا باه يزيد يسهل لكم ال game، اختاروا هذه médaillon d'ombre pourpre باه يسهل لكم ال game. تما انت la façon de jouer تاعك. انا ندي graine dorée وتقدر تموديفي ال personnage تاعك كيما تبغي، تقدر تصنع روحك الا باغي كاع. نقعدو في les termes تاع الساموراي، نديرو واحد يشبه للساموراي، voilà كيما صحاب بكري، نديرو oui commencer. L'équipe، bien sûr les cinématiques هادو et tout انا غادي نفوتهم ما نخليهمش، تبقى عندكم نتوما في ال gameplay تاعكم، تبغوا تتفرجوهم تبغوا دبروا لي صانكم، تبقى عندكم. Même l'équipe كاين des fois وين ما نمشي بالعود بزاف كي شغل une longue distance، تما نقعد غير نجري في ال open world هذا، donc في المونتاج غادي نسرع الفيديو. كيما راكم تشوفوا هنايا رانا في ال début كاع. ال début comme information بنعطيها لكم، شغل ما تهمش، de toute façon les développeurs راهم خادمين ال game هذا في ال début انت غادي تموت. كيش فاهمك déjà في ال début niveau تاعك bas غادي يعطوك mini boss. هذا ال mini boss الا كنت طياره في ال jeu تقدر تقتلو، mais malgré tout كاع الا قتلتو غادي من تفوت من هذا الباب اللي راه مبلع دروك، تما كاين واحد ال piège، هذاك ال piège دايرينو باه يقتلك بالسيف تفوت. Voilà هذا غادي نفايتي معاه باطل، ما غادي نديرلو والو. Voilà بسم الله. Les développeurs خادمين jeu باه في ال début هكا تموت direct، parce que ماشي هنا يبدا ال gameplay. Voilà ثاني دوك تجي واحد ال cinématique غادي نفوتها ثاني. Voilà l'équipe، هذا هو ال début تاع ال gameplay تاعنا كما راكم تشوفوا. هنا تبدا كاع في la zone première. اللي يبغي يدير tutoriel ما عنده غير يهبط هنايا، يهبط هنا يتبع الطريق هذه، يوريلو كاع كيفاش يلعب، كيفاش يفايتي، كيفاش يغاردي et tout. Puisque انا هذه نعرفها déjà، ما عندي ما ندير بها دروك. بقى عندكم نتوما، de toute façon avec le temps غادي تتعلم كيفاش تبوجي في هذا ال jeu هذا. كاين هذو les points sauvegarde، هذو ما يلقش تراطيوهم parce que on sait jamais، تبعد وتموت تبيردي كاع صوالحك. هادو les points sauvegarde toujours ما يلقش تراطيهم، toujours يلق تديهم، parce que الا مت par exemple نجي خارج منه فايتي مع كاش واحد يقتلني، نقدر نولي عنده rapide ونريكوبيري صوالحي. Voilà. Voilà l'équipe، هذا هو ال début تاع ال open world تاعنا. Pour l'instant انايا ال but تاعي كيفاش نطور، نوريكم كيفاش تطور ال caractère هذا اللي تلعب به من niveau bas حتى au moins niveau 50 à peu près في ظرف زمني تاع ساعة. Donc ندو ال point sauvegarde هذا تاعنا. كيما راكم تشوفوا نبداو بهذا ال point sauvegarde ندوها. وثاني كيما راكم تشوفوا هذا ال caractère هذا، هذا ال bot، pour l'instant ما غاديش نهضر معاه. L'essentiel هذا ال bot كي شغل يعني كاع les bots اللي كاين في Elden Ring، وما تلاقى bot، هاد les bots يعطوك des quêtes، des missions ديرهم، وال mission الطريقة تاعها كيفاش ديرها. Donc هادو غادي نخليهم في فيديو واحدة اخرى. كل personnage غادي ندير لكم série تاع les quêtes تاع هاد les personnages. حنايا pour l'instant ال but تاعنا نوريكم كيفاش نطور ال personnage من ال début كاع حتى اللي تولي تقدر تفايتي مع les boss. Par exemple كيما هذا اللي راه في العود تاعو هنايا، c'est mini boss، impossible تفايتي معاه، vraiment impossible تفايتي معاه. كان نروح عنده يعطيك one tap direct، يقتلك direct. اش نديرو؟ نتبعو هادو les points sauvegarde، ندوهم كاع وحده بوحده، واللي نقدروا نلوتيوها في الطريق نلوتيوها. ثاني بان فهمكم عفسه، بتعرفوا ال prochain point sauvegarde وراه. Par exemple اني ديت هادي بنعرف ال prochain وراه. راك تشوف في هذا الشعاع هذا تاع الضوء راه رايح à peu près من جهة لل nord. لو كان نتبعوه غادي نتلاقى ب un autre point sauvegarde كيما هذا ثم. دوك نبين لكم، و de toute façon لازم نروح ثما بتخرج لي واحد المرة تعطيني عود، تعطيني un cheval في طبعا نولي نقدر نديبلاسي rapidement في الماء. كاين هذو les bots هذو تقدر تفايتي لهم بال niveau bas في طبعا تلم شوية تاع les runes وتشري شي صوالح. انا pour l'instant ما يهمونيش، ما يهمنيش باه نفايتي. غادي direct نوريلكم solution ساهله كيفاش تطور ال personnage تاعك في même pas ساعة، même pas. كاينه هنا واحد العفسة obligé عليك تلوتيها. تبغي تروح هاكا تجري وتصدم حتى وزهرك الا ما قتلوكش، تروح تلوتيها وتفحت. هنا هذه obligé تكون عندك هذه. Voilà. هذا الموس هذا couteau aiguisé obligé يكون عندك. راح نكملو. كاين هنايا map، كاين هذا ثاني mini boss، كاين هذه map حيوينه. ال map obligatoire تسحقها. كاين هنايا واحد السلاح pour l'instant ما نطيقوش نلعبو به parce que ما عندناش les compétences تاع هذاك السلاح او ال point sauvegarde اللي بعثوني من ديك الكنيسه. دروك هادو كاع يتحاماو فيك، impossible تفايتي واحد زوج. شوف فحتهم point sauvegarde، دوك نولي point sauvegarde. شفت انا قلت لك voilà زيد انت voilà. زيد انت ماشي بالواحد. انا تهنينا من هادو، ما عليناش. Normalement ما نفايتيش دروك parce que تضييع تاع وقت كيما نقولو. Voilà ندو point sauvegarde تاعنا. دوك تخرج لنا واحد المدام تعطينا العود. ال cinématique انا كيما قلت لكم نفوتها. Have you heard of the Finger Maidens? They serve, but you, I can turning to aid you. You need to the foot. Then it said, summon me. Ah, I bequeath. Use it. It will some torrent. Treat him with. Sacré. Ajouter une fiole. Oui. D'accord. ليكيب من هذا البلاصة هذه غادي نخليكم نتوما تتبعوا ال caractère تاعي. ديروا واش غادي ندير دروك. غادي نسيي نفهمكم au fur et à mesure على جيت ديك البلاصه et tout، mais منا وروح تبعوا واش غادي ندير. هنا l'essentiel كنا رايحين جينا لهنا باه نجيبو العود تاعنا. Voilà نعيطولو نطلعو منا باه نوريكم في الخريطة. حنايا رانا هنا غادي نطلعو معاها الطريق حتى نجيو لهنايا لهاد البلاصة. راسي هنايا حرز روحك parce que كاين هاد الوحش غادي يصوتي عليك، donc بحث هربت سلك ما تفايتي ما والو ما دير والو. كاين هنايا l'équipe هذه graines dorées هذه، هادو الا تلمهم parce que يعاونوك في الكيسان. و juste à droite تاع هذيك graine dorée غادي تلقى هاد العباد اللي من هاد الحجر هادو تاع الحديد باه تطور السلاح تاعك. دوك نولي للطريق نكمل الطريق بان ما نبحرها لكمش باه ما نتلفها لكمش. ايوا هاو point sauvegarde ندوه نجمعو فيه بيبعدونا هاد الذيابة اللي تبعونا ونجو لوتي وش كاين هنايا. Voilà كاين هاد ال caractère في هذا الفيديو نقول لكم هضروا معاه parce que ما غاديش نزيدو نوليو لهاد البلاصه. هضر معاه حتى يقعد يعاود لك في نفس الهضره، من تشوفوا بلي يعاود في نفس الهضره c'est bon بس. Voilà c'est bon كملنا الهضره معاها. دروك l'équipe من هاد البلاصه نحلو الخريطه تاعنا نديبلاسيو voyage rapide نوليو للكنيسه église ديلش هادي، نوليو direct للكنيسه. Tarnished. ولينا على جال يخرج لنا هذا ال character ونهضروا معاه. A pleasure. I am the witch. I'd heard tant upon يقعد نهضر معاه حتى يقعد يعاود لي في نفس الهضره ولا ي disparaît ينسخ. To summon the spirit now it is that. I doubt we shall. How long will it be before the time? Voilà راحت هذيك graine dorée اللي قلت لكم لموها، هذيك اللي جايه في الشجره تضوي بالاصفر، هذيك graine dorée تلمها على جال les fioles sacrées هذا هاهم هنا. Ajouter une dose ديرو OK d'accord. دروك l'équipe من الكنيسه نوليو للباب تاعنا وين ما كنا هنا. Ça l'équipe طلعنا من دروك نديرو العكس، نديرو demi-tour. هادو ما كان لا كاع تفايتي لهم تضيع وقتك دروك، sinon غادي يحقروك. كاين هنا un point sauvegarde ثاني لك باغي تديه، انا pour l'instant ما يهمنيش. حنا نكملو مع هذا الطريق، تبعوا ال caractère تاعي، ديروا كيفاش راني ندير في الفيديو. في la fin تاعها غادي تطور ال personnage تاعك maximum. كاين هادو ما تراطيهمش. Voilà هادو ما تراطيهمش. كاين هنا حجرة، هذا mini boss impossible تفايتيلو، يضربك ضربة يقهرك. نكملو الطريق تاعنا. شوفوا juste هنايا اطلع منا à gauche ومن بعد تزيد تطلع à gauche juste هنا. Voilà وين ما كاين هادو العباد مجمعين كاين هاد العبسه لازم تديها، كرع تاع الدجاج. ايوا قرعكم تقعروني. Voilà غير تدي ذاك الكرع تاع الدجاج ولي للطريق تاعك. هذا نوليو هادو كاع لهم هنا ما كان لا طفيتي لهم دروك، خاطش غادي تندم حياتك دروك. نولو للطريق، نتبعو الطريق تاعنا. كاين هنا un point sauvegarde، هاد point sauvegarde ديه en cas où كاش ما يصرالك في الطريق، ماشي obligé mais هذا en cas où كاش ما يصرا في الطريق، كاش ما تبغي تولي لهاد البلاصه juste ديه وفهمت. عاد ولي للطريق ونهبطو منا، نكملو الطريق هادي. هنايا في ال pont هذا l'équipe حرزوا روحتيكم برك. كاين واحد عنده واحد la flèche ملهيه يتيري عليك، لو كان يحكمك bien يقتلك direct. Voilà لازم تقعد تزيكزاكي ولا شو كي دير معاه وين فحال توصل. لوتي اللي طيك لوتيها في طريقك. كاين un autre point sauvegarde ها وينه اديه وكمل الطريق. Voilà كملوا الطريق. كاين تاني هنا واحد ال caractère يعطيك واحد ال mission. نمشيو للبيت تاعنا دركا، غادي ندير لكم كل caractère ندير لكم فيديو. هنا l'équipe كاين واحد السلاح ما نقولكش obligé تديه، mais الا ما عندكش سلاح يدير saignement هذا لازم ترد، obligé عليك تديه. الا عندك سلاح يدير saignement ما كان. هادو قلت لكم ما يلقش تراطيهم parce que يمدوا واحد les cadeaux شابين. ايوا الكلب راه يتبع فيا، الكلاب والطوانب هما العله كاع في هذا Elden Ring. كاين واحد mini boss هاو هنايا évitez، ارواح لهاد point sauvegarde. دروك l'équipe. نقول لكم علاه جبتكم هذا البلاصه، جبتكم لهذا البلاصه على جال هذا ال caractère. Buying or selling? هذا ال caractère جينا عنده باه نشرو عليه هذا الموس هذا الخدمي هذا. اشري عليه، هذا سموه خكوري، اشري عليه maximum اللي تقدر. نقدر نشري 7، نشري 7، واه نشري غير 7. شدير كمل الطريق هذه غادي دير عبسة خفيفة، دور à droite، طلع مع هذا الحجر، مشى مع هذا الحجر parce que كاين واحد ال bot en face يتيري علينا بواحد ال flèche، هذاك ال bot يضربك ضربة ما يزيدش يعاود لك الهضرة كاع. ها وين حنا جينا لهنا على جال هذه graine dorée، وها راه وين هذاك ال bot دوك يتيري عليا، يحكمني يقعرني متى مزيان ايفيتيني هذيك flèche كي داير. حنا جينا هنا دينا هذيك la graine dorée وندو الخريطة ونبحثو. هذا نهربو normal parce que دروك ما عندناش ال niveau باه نفايتيو. Voilà l'équipe من نجو لهنا رانا en sécurité. اهرب على ال ennemi تاعك، عاود حل ال map، عاود ولي في ال début كاع، sinon ارواح هنايا كيما تبغي. نولو هنايا ولا دوك نروح لل début خير باه ما نبحرها لكمش، باه ما نبحرها لكمش غادي نولي لل début. دروك هنايا l'équipe première étape طلعنا منها، deuxième étape رحنا على اليمنى تاع ال pont تاع الجسر، دروك la troisième étape نروحو على اليسرى تاع الجسر. تبعو ال caractère تاعي دوك تفهمو شا راني ندير كاع، ما غادي ني فايتي ما غادي ندير والو. والله هذا ال mini boss تاع الشعر بحثولو. هنا l'équipe نجو à gauche، نتبعو دروك الطريق هذه تاع la gauche. سي ما تفايتي ما والو، éviter كاع les ennemis اللي تلاقاو. كاين normalement هنايا un point sauvegarde، ها وينا نجو ندو ال point sauvegarde، نروحو نكملو طريقنا. Point sauvegarde تدي en cas où كيش ما تقدر عليك ويقتلوك ولا باه متعاودش كاع في طريقك اللي تقتلوتيها looter وفحت. يعني par exemple هادي ما على باليش واش فيها، راهي dorée normalement فيها الشحر. هاد ضربة لعبة ضربة فيها الشعر. Voilà حنايا ال but تاعنا نجو لهاد الكنيسة هذه l'étape 3، نجو للكنيسة، نجو للكنيسة ندو point sauvegarde، نروحو نلوتيو هاد الصوالح اللي كاين هنايا في الكنيسة هادي، هادو كل تحقهم. هادي باه تطور تاع الدم تاعك. باه en cas où تبليسها ولا تعمر لك الدم à fond. Voilà, نديرو fiole sacrée, améliorer les fioles, نديرو oui, OK. و mélange sceau miraculeux عندي باه ندير غير وحده نديروها معليش. L'essentiel l'équipe دروك هنايا انا هنا في الكنيسه هذه هنا باه تجيب ال map تاع هاد البلاصه هذه اللي قنجي هنا. انا pour l'instant ال but تاعي ماشي باه نروح نجيب ال map. هنا شا ديرو في الكنيسه هذه؟ نروح في ظهرها عند الروشيات هادو كيما راكم تشوفوا في ظهرها عند الروشيات كاين un téléporteur. ها وين نجيو لهاد ال téléporteur ونسيليكسيونيوه نديروه. Voilà l'équipe téléporteur هذاك جابنا لهنا. ها وين جابنا واحد البلاصه بعيده ماهيش même pas تاع ال niveau تاعنا، ماهيش même pas ال niveau تاعنا اللي نقدروا نفايتيو هنايا. هنايا الضعيف فيهم كاع يضربك ضربه يقتلك. ايش دير؟ تدخل لهنا activer point sauvegarde تاعك. هذا caractère ثاني يمدلك des missions، من تكمل les missions تاعك يعطيك des cadeaux. ماهوش ennemi هذا، ماهوش ennemi. هاد الحيه هادي لازم لك تيفيتيها، اهرب وصاي. L'essentiel تبع ال caractère تاعي كيما راني نمشي مشي دير كيما راني ندير. ادي هذه ال graine dorée نهبطو هنايا من جهة ال pont. هذا ال pont هذا كاين un point sauvegarde. نجي لل point sauvegarde نديوه. مادام راه الليل هاكا l'équipe شدير sélectionner la flèche في يديك. هنايا la flèche نسحقوها غير باه نفيزيو برك، ما نسحقش نتيري بيها، خصني غير نفيزي. دير un raccourci حط فيه هذاك الموس تاع كوكوري هذاك، هاو دير raccourci حط فيه هذا كوكوري voilà، ودير la flèche في يديك باه تفيزي. شدير؟ اركب في العود تاعك كيما راك تشوف point sauvegarde هاوينه، pont هاوينه، تطلع تدور على اليمنى تاعك. Mais لازم يكون الليل، الا ما كانش الليل رجعها في الليل. ارجع نوريكم كيفاش ترجعها في الليل، parce que ماشي كاع الناس يعرفوا كيفاش يبدلوا الليل والنهار في هذا ال jeu. فتبدل الليل والنهار، اروح ال point sauvegarde تاعك غادي تخرج لك هذه، parce que بعدنا على المنطقه تاعنا، بعدنا على la zone تاعنا. غادي دوموندي لك تديك لواحد البلاصه، قول لها لا ماشي ضربك، نروح وحدي. اي déjà راهي عندي باه نطور la fiole sacrée هذه، ديرولي طوروها voilà. باه تطور، باه تبدل ما بين الليل والنهار، دير faire passer le temps jusqu'à la nuit. حنا خصنا نكونو في الليل هنا، في هذه البلاصة خصنا نكونو في الليل. نعاودو نركبو في العود تاعنا، نطلعو ندورو à droite، نروحو tout droit تا الحاشية تاع la falaise هادي. هنايا l'équipe غير بالعقل، parce que لو كان طيح تموت. انت شدير؟ قرا déjà لهذا ال mini-boss يبعد منا، يوخر من هاد البلاصة. حوص على هذا الشجر اللي خارجين من الجبل هذا، سي طيح روحك فوق الشجر هذا direct، sinon لو كان طيح في الارض تموت. Voilà. دروك نقارعو ال mini boss هذا يجي. ماشي خصنا نديرو هذاك الكوكوري هذاك في ال raccourci. خصني هذاك ال mini boss دروك مين يقدم هاوينا نسيي نقيدو. كيفاش نقيدو؟ نقيدو بالموس، نفيزي ب la flèche. خليه يقدم يقدم، خليه à peu près من يوصل لهنا. انا نفيزي هنا، نقلع ال viseur ونتيري ب la flèche. Voilà الحق لهي نفيزي هنا ونتيري بالموس. Voilà يتبع الموس. نعاود نفيزي هنا ونتيري بالموس. نعاود نجيبو منا ونتيري بالموس. فيزي هنايا فوق الشجرة هذه. واش غادي يدير؟ غادي يطلع فوق الشجرة يصوتي، غادي يطيح ينتحر الله يرحمه. وراه دخلنا شوية تاع les runes اللي نقدروا نطوروا بهم ال personnage تاعنا. دخلنا 42. Voilà كيما راكم تشوفوا رانا دخلنا 42 في شحال؟ ما خسرت يا ربي ثلاثة تاع les Kokiri هذوك. كاين هنايا un point sauvegarde قطع ال pente، كيما كتبنا داك ال boss قطع ال pente. اروح ال point sauvegarde هادي اكتيفيها، نعاودو نعيطو للعود. هنايا l'équipe كاين واحد ال item لازم ندوه كي دير. روح لهذا الريح هذا، اخزر من جهة هذا ال château هذا، هذا القصر، وصوتي في السما. اروح ل toit في السقف هذا، انزل من العود، طيح روحك هنايا في هذا الباي. هنايا ادي الدروج، طلع في هذا الدروج هذو، طلع الفوقا. نطلعو كاع الفوقا، كاين واحد ال item نسحقوه ندوه. هذا نسحقوه من بعد، ما نسحقوش دروك mais من بعد نسحقوه. مادام رانا هنايا كي شغل نربحو الوقت و ما نعاودوش نولو باه نريكوبيريو. شغل مادام راه في طريقنا نبروفيتيو ونديو. نعاودو نخرجو غير من البالكون اللي دخلنا منه. نعاودو نولو للريح هذيك، نطلعو دروك ال sens contraire، نطلعو للجبل. كاين هادو ثاني تلوتيهم، هادو les runes هادو كي شغل نتعدو كي شغل دراهم تشري بيه، ما يمدوش بزاف mais خير من والو. باش نديرو دركا، كم تشوفو فيها ال dragon اللي راه ميت هنايا، هاو ال pont. ايفيتينا واحد ال dragon راه هنايا، ندو الطريق هذه نتبعوه، نتبعو الطريق كيما راكم تشوفوا. هذه الشجرة حنا ال but تاعنا نجو موراها في ظهرها، لازم نجو في ظهر الشجرة هذه. كاين هنايا واحد ال boss، هذا ال boss ايفيتيه خاطر impossible تفايتي ال niveau اللي راك فيه. Voilà نجي مور الشجرة، كاين ثاني واحد اللعبسه هذه تاع الريح باه تصوتي بيها، تصوتي طلعو مور الشجرة. Voilà رانا لحقنا la zone اللي كنا نحوسو عليها، هاي la zone اللي كنا نحوسو عليها. خصنا نفارميو هذا ال dragon اللي راه حاصل هنايا فيه. كيفاش تفارميه؟ وقادر تفارميه illimité، الا كنت قافز تفارميه illimité. اروح ال point sauvegarde هذا راه غير في ظهره، يجي نبروفيتي نشوف الكاتانا تاعي، هذا السيف اللي راه عندي واش يدوموندي. الكاتانا يدوموندي la force و la dextérité. شنو ندير انايا؟ غادي نطور ال personnage تاعي كيفاش نطيق نفايتي très très bien بالكاتانا اللي راهو عندي. شنو ندير؟ نقعدو في ال point sauvegarde تاعنا، نروحو ل monter de niveau، monter de niveau. هنايا نطورو la force و la dextérité، هاهم من هادو الزوج. نتايا طور ال personnage تاعك كيما تحب على حساب la façon de jouer تاعك. قادر تزيد في la vie تاعك، قادر تزيد في l'esprit، في ال mana، قادر تزيد في l'endurance باه ما يوليش يعيا. انا pour l'instant يخصني نزيد شويه في l'endurance، نزيد شويه في les points de vie تاوعي خاطر راهم ناقصين، نزيدو في la force ونزيدو في la dextérité. نرجعها 20، نزيد la force خير 19، هيا 19، نزيدو هذه اللي بقات نزيدها هنا في les points de vie. انت طور ال personnage تاعك على حسب la façon de jouer تاعك، ماشي obligé تطور كيما انا. انا puisque راه عندي كاتانا راني نطور ال personnage تاعي على حسب الكاتانا. شدير point sauvegarde هاي وينه، اروح لاقرب بلاصه عند ال dragon هذا اللي راه حاصل فيه. اروح هنايا في كعلتو وقعد تضرب فيه حتى اللي هنا، puisque ال niveau bas، puisque ال niveau تاعنا راهو bas، غادي تقعد واحد ربع ساعة وانت تضرب. علاه قلت لكم لازم يكون عندكم سلاح فيه saignement. Un certain moment راني نقص له غير بشوية، un certain moment غادي نقص له بزاف. هاي وين 13 mille كنت تشوفوا 40 80 160 200، mais un certain moment غادي تنقص له بزاف. غادي نجري لكم الفيديو le temps اللي قد ما فارميه، نوريكم à peu près كيفاش تفارم illimité. على بالي بلي غادي نطول فيه شويه. Voilà l'équipe من يبقى شويه تاع الدم باه يموت، شدير sélectionner هذيك اللي قلت لكم الكرعين تاع الدجاج، ديرها في raccourci، ركب فوق العود تاعك، sélectionner هذاك الكرة تاع الدجاج وقعد تضرب فيه انت فوق العود، وقعد فوق العود تاعك وقعد تضرب فيه كيما هكا. Certain moment من يبغي يموت يدير واحد ال geste كي شغل ينتفخ gonfle. déjà دير في ديك الضربة تاع من يتغونفل كل هذا الكرة تاع الدجاج هذا كله يطلب يدوبلي لك les runes، فيعطيك les runes بزيادة. Donc تشوفوا un certain moment دوك يدير un geste كي شغل راه قريب يموت، c'est bon راه رايح يموت. شدير لازم تاكل الكرة هذا تاع الدجاج les runes يدوبلاو. Voilà كل الكرة تاع الدجاج، روح لل point sauvegarde قبل ما يديسباري ال dragon، قعد في ال point sauvegarde. Voilà. راهم عندي les runes ما راحوليش، هم عطاوني 6000 et quelques. ال dragon ما راحش، راه هنا. و même كيما راني درك هكا قادر نزيد نطور ال personnage تاعي. Voilà, monter le niveau، نزيد نطلع له في la force، نزيد نطلع له في la dextérité. Sinon نزيد انا نطلع له l'ésotérisme، على بالي بلي هذه l'ésotérisme من بعد نسحقها. Voilà l'équipe، هذا كان فيديو تاعنا تاع اليوم. كيفاش تقدر تفارمي هذا ال dragon، كيفاش تطور ال personnage تاعك rapide في même pas ساعة. Même pas ساعة تقدر تطور ال personnage تاعك rapidement. انا نقول لكم الى عجبكم الفيديو ما تنسوش ديروا لنا j'aime، خلوا لنا les commentaires، عطونا رايكم، وماذا بكم دعمونا شوية ب abonner، ابوني ولنا شوية باه نعرفوا باللي راكم intéressés بهذا ال gaming. نقول لكم الى الحلقات القادمة ان شاء الله، تشاو.